اللي معقول الله يجزيكم بالخير الرجال، مرحبا بكم. اما اللي باغي ياكل الحلوة ويمشي، ما عندي ما ندير بهم. حنا بغينا ولاد الناس، ولاد الاصل. قالت لك شي راجل يكون معقول ولد الناس. قالت لك مازال كنقلب على شي راجل يكون معقول ولد الناس. فهذه سلمى، سمعوا المعلومات ديالها. قالت لك: السلام عليكم خي ديالي، انا عايشه في ايطاليا، العمر ديالي 27 عام، باقي كنقلب على شي راجل يكون معقول وولد الناس. هي قالت لك بغات غير المعقول، ماشي بغات شي راجل اللي غادي يدوز الوقت ولا شي حاجه. هي عندها جنسية ايطاليه، تزادت في ايطاليا، خدامه في ايطاليا، وكاينه في روما، كاينه في روما. وقالت لك بغيت شي راجل يكون من 30 الفوق، الثلاثينات، الاربعينات، 30، 40 حتى 48 عام، واخا مطلق واخا ارمل مرحبا به. واللي مهتم وبغاها للزواج وعينه في الزواج مرحبا به، يتواصل معايا في الواتساب. اللي الرقم ديال الواتساب هو 00212 6 34 17 00 02. نعاودو الرقم اللي هو 00212 6 34 17 00 02. اسمك وسنك ومدينتك او الدولة اللي عايش فيها في هذا الفيديو ضروري. اكبر واحسن وافضل واقوى عروض الزواج مع شفيق، واللي نوى الخير واللي معقول اقسم بالله حتى نفرح معاه ويدير دارو. والبرنامج ديالي اللي كيتبعوه من جميع انحاء العالم واللي تزوجوا منه بزاف، والعقبه لكم. معكم شفيق، يلا نطلع.